اليوم أحضر لك رحلة مذهلة عبر جسدك، وأؤكد لك أنه على الرغم من أنك تحمله معك كل يوم، إلا أن هناك العديد من الأشياء التي لم تكن تعرفها عنه. دعنا نلقي نظرة على 20 حقيقة أعدك أنها ستفاجئك. من الكهرباء في الدماغ إلى الحمض النووي المشترك مع الموز، استعد لرؤية جسدك كما لم تره من قبل. وصدقني، الحقيقة رقم 20 جنونية، لذا استرخي وافتح عينيك على اتساعهما، لأن ما ستكتشفه اليوم سيذهلك. فلنبدأ. الحقيقة 1. يولد الدماغ ما يكفي من الكهرباء لإضاءة المصباح الكهربائي. لنبدأ بشيء مثير للإعجاب. دماغك، تلك الكتلة الرمادية الموجودة داخل رأسك، قادرة على توليد ما يكفي من الكهرباء لتشغيل مصباح كهربائي. قد يبدو الأمر وكأنه جاهز لتشغيل مختبر علمي، لكن الحقيقة هي أن الخلايا العصبية في دماغك ترسل إشارات كهربائية باستمرار. في كل مرة تفكر فيها أو تتحدث أو تحرك إصبعك، يستخدم دماغك تفريغات كهربائية ضئيلة. في الواقع، في ثانية واحدة فقط، هناك تفاعلات كهربائية في دماغك أكثر من عدد النجوم في مجرتنا. إنه أمر مثير للإعجاب، أليس كذلك؟ وعلى الرغم من أن كمية الكهرباء التي ينتجها صغيرة، حوالي 20 واط، وهي كافية لإضاءة مصباح كهربائي صغير، تخيل مدى قوة محطة الطاقة التي تحملها في جمجمتك. الحقيقة 2. حمض المعدة يمكن أن يذيب المعدن. معدتك، المكان الذي يتم فيه طحن الطعام وتحويله إلى طاقة، أكثر خطورة مما تبدو عليه. فالحمض الذي تفرزه معدتك قوي للغاية لدرجة أنه قد يذيب بعض المعادن. نعم، نحن نتحدث عن حمض الهيدروكلوريك، وهو نفس الحمض المستخدم في الصناعة لتنظيف المعادن. إذن كيف يمكن ألا نحترق من الداخل؟ حسناً، إن معدتنا مغطاة بطبقة من المخاط تحميها من العصارة المعدية الخاصة بها. والأمر الأكثر إثارة للدهشة هو أن جدار المعدة يتجدد باستمرار كل 3 أو 4 أيام تقريباً. لذا فإنك تمتلك في الأساس مصنعاً كيميائياً صغيراً بداخلك يتجدد طوال الوقت. الحقيقة 3. لديك أكثر من 95,500 كيلومتراً من الأوعية الدموية. هذه الحقيقة ستجعلك تتساءل كيف يمكن أن يتسع جسمك لكل شيء. إذا كان بإمكانك تمديد جميع الأوعية الدموية في جسمك، فسيكون طولها الإجمالي أكثر من 95,500 كيلومتر. لإعطائك فكرة، هذا يكفي للدوران حول العالم 2.5 مرات. والأمر الأكثر إثارة للدهشة هو أن هذا النظام المعقد يعمل بسلاسة لتوصيل الأكسجين والعناصر الغذائية إلى كل ركن من أركان جسمك. الأمر أشبه بوجود شبكة واسعة من الطرق السريعة والطرق داخل جسمك، وفي كل ثانية يدور دمك عبر هذه الشبكة دون توقف، وكل هذا دون أن تدرك ذلك. الحقيقة رقم 4. الجلد هو أكبر عضو في الجسم. ربما سمعت عن أعضاء مثل القلب أو الكبد أو الرئتين، لكن هل تعلم أن أكبر عضو في جسمك هو الجلد؟ نعم، الجلد ليس حاجزاً وقائياً ضد العالم الخارجي فحسب، بل إنه ينظم درجة الحرارة ويساعدك على الشعور ويحميك من العدوى. إذا قمت بفرد جلد شخص عادي بالكامل، فسوف يغطي مساحة تبلغ حوالي 2 مربعين، وهو حجم بطانية كبيرة. والجزء الأفضل هو أنه كما رأينا سابقاً، فإن الجلد يتجدد باستمرار، وبالتالي بطريقة ما تحصل على جلد جديد طوال الوقت. الحقيقة رقم 5. لديك بصمات أصابع على لسانك. ربما تعلم بالفعل أن بصمات الأصابع فريدة من نوعها لكل شخص، لكن هل تعلم أن لسانك له أيضاً نمط فريد؟ هذا صحيح، فسطح لسانك يحتوي على مجموعة من الحليمات والثنايات التي تشكل بصمة إصبع فريدة لكل فرد. في الواقع، إنها فريدة من نوعها مثل بصمات الأصابع، مما يعني أنه من الناحية النظرية يمكننا استخدام ألسنتنا كوسيلة للتعريف.
على الرغم من أنه من المحرج بعض الشيء أن نخرج لساننا بدلاً من استخدام بصمات الأصابع، أليس كذلك؟ الحقيقة 6. اللسان هو أقوى عضلة بالنسبة لحجمها. عندما نتحدث عن القوة، غالباً ما نفكر في العضلة ذات الرأسين أو عضلات الساق. لكن في الواقع، اللسان هو أحد أقوى العضلات نسبة إلى حجمه. فكر في كل ما يفعله: الأكل والتحدث والبلع، بل ويساعدك أيضاً في تنظيف أسنانك. ويفعل اللسان كل ذلك بقوة مذهلة، فهو لا يتعب بسهولة ويتحرك باستمرار حتى أثناء النوم. لذا في المرة القادمة التي تتحدث فيها بلا توقف أو تستمتع بوجبتك المفضلة، أشكر هذه العضلة الشاملة. الحقيقة 7. يشترك البشر في 60% من الحمض النووي مع الموز. هذه إحدى الحقائق التي ستجعلك تشعر بارتباط أكبر بطعامك. اتضح أننا نشترك في حوالي 60% من الحمض النووي الخاص بنا مع الموز. ورغم أن هذا لا يعني أننا نصف فاكهة، فإن هذه الحقيقة توضح لنا مدى تشابه جميع الكائنات الحية على المستوى الجيني. إن الحمض النووي يشبه شفرة المصدر للحياة، ورغم أن نسبة 40% التي لا نتقاسمها مع الموز هي ما يجعلنا بشراً، فمن المدهش أن نفكر في أن لدينا الكثير من القواسم المشتركة مع فاكهة بسيطة. لذا في المرة القادمة التي تأكل فيها الموز، تذكر أنه في بعض النواحي يكون أقرب إليك مما تظن. الحقيقة 8. الإنسان هو الرئيسيات الوحيدة التي ليس لديها فراء. على عكس أقاربنا من الرئيسيات مثل الشمبانزي والغوريلا الذين يكسو جلدهم الفراء، فإن جلد البشر عار تقريباً بالمقارنة. ولكن لماذا؟ يعتقد أن فقدان الفراء كان تكيفاً تطورياً ساعد أسلافنا على تنظيم درجة حرارة الجسم بشكل أفضل. عندما بدأ البشر في المشي منتصبين والتحرك في التضاريس الدافئة، كان الجسم العاري يسمح بتبخر العرق بشكل أفضل، مما يساعد في الحفاظ على درجة الحرارة في البيئات الحارة. كيف ستشعر إذا كان جسمك مغطى بالفراء مثل رئيسيات؟ الحقيقة 9. عظامك أقوى من الفولاذ. على الرغم من أن العظام قد تبدو هشة في بعض الأحيان، إلا أنها في الواقع قوية بشكل لا يصدق. في الواقع، فإن عظام الإنسان أقوى ب5 مرات من الفولاذ، وذلك لوزنها المتساوي. وهذا يعني أنه على الرغم من أن العظام قد تبدو صغيرة وخفيفة، إلا أنها قادرة على تحمل قدر مذهل من الضغط. بالطبع، هذا لا يعني أن العظام غير قابلة للتدمير، فهي قد تنكسر إذا تعرضت لقوة كافية. ولكن مع ذلك، من المدهش أن نفكر في أننا نحمل مثل هذه البنية القوية داخل أجسادنا. الحقيقة رقم 10. أنك أطول في الصباح من الليل. إذا لاحظت يوماً أنك تشعر بأنك أطول قليلاً في الصباح، فهذا لأنك كذلك بالفعل. أثناء النهار، تضغط الجاذبية على الأقراص الموجودة في العمود الفقري، مما يتسبب في فقدانك بضعة مليمترات من طولك. ولكن عندما تنام، يسترخي جسمك وتتمدد هذه الأقراص مرة أخرى، مما يعيد إليك طولك الكامل. لذا من الناحية الفنية، إذا كنت تريد معرفة أقصى طول لك، قم بقياس نفسك مباشرة بعد استيقاظك. فقد تأكد من عدم اتهام أحد لك بالغش. الحقيقة 11. ينتقل الدم عبر جسمك في ثوان. يتحرك جسمك باستمرار حتى عندما تكون ساكناً تماماً. يستغرق الدم حوالي 20 ثانية على سبيل المثال لينتقل عبر جسمك بالكامل. وهذا يعني أنه في دقيقة واحدة فقط يكون دمك قد قطع الرحلة ذهاباً وإياباً حوالي 3 مرات. في يوم واحد فقط تقطع خلايا الدم الحمراء مسافة تعادل 19,000 كيلومتر عبر الأوردة والشرايين. الأمر أشبه بالسفر حول العالم على طريقك السريع الداخلي. الحقيقة 12. الدماغ هو عضو جائع بشكل لا يصدق. على الرغم من أن المخ لا يشكل سوى 2% من إجمالي وزن الجسم، فإنه يستهلك أكثر من 20% من طاقتك أثناء الراحة. وهو عضو يحتاج إلى إمداد مستمر من الأكسجين والجلوكوز ليعمل بشكل سليم. في الواقع، إذا لم يحصل المخ على الأكسجين لأكثر من 5 دقائق، تبدأ الخلايا العصبية في الموت.
وهذا دليل على مدى أهمية الحفاظ على الدورة الدموية الجيدة واتباع نظام غذائي صحي للحفاظ على صفاء العقل وفعاليته. الحقيقة 13: البشر يمتلكون القدرة على التلألؤ الحيوي، ولكننا لا نستطيع رؤية ذلك. إليكم حقيقة مذهلة لا يعرفها إلا القليل من الناس: إن البشر يصدرون الضوء. صحيح أن أجسامنا تتوهج بيولوجياً، ولكن قبل أن تركض للبحث عن مرآة في الظلام، دعني أوضح لك أن هذا الضوء ضعيف للغاية لدرجة أننا لا نستطيع رؤيته بالعين المجردة. هذه الظاهرة ترجع إلى تفاعلات كيميائية تحدث داخل خلايانا، وخاصة أثناء التنفس الخلوي. إذن نعم، نحن جميعاً نتألق، حتى وإن كان ذلك بطريقة لا تستطيع أعيننا إدراكها. الحقيقة 14: تستطيع عيون الإنسان التمييز بين ملايين الألوان. على الرغم من أن الكلاب لديها حاسة شم أكثر تطوراً من البشر، إلا أن أعيننا هي من عجائب الطبيعة. فنحن قادرون على التمييز بين حوالي 10 ملايين لون مختلف. 10 ملايين! يرجع هذا إلى وجود خلايا تسمى المخاريط في شبكية العين، والتي يمكنها إدراك أطوال موجية مختلفة من الضوء ودمجها بطرق لا حصر لها تقريباً. لذا في المرة القادمة التي تستمتع فيها بغروب الشمس أو بقطعة فنية ملونة، فكر في مدى روعة نظامك البصري. الحقيقة 15: ينبض قلبك أكثر من 100,000 مرة في اليوم. قلبك هو المحارب الحقيقي. ففي يوم واحد ينبض القلب أكثر من 100,000 مرة، فيضخ الدم إلى جميع أعضائك ويبقيك على قيد الحياة. وعلى مدار متوسطنا العمر، يترجم هذا إلى أكثر من 2.5 مليار نبضة. تخيل أن قلبك لا يتوقف عن العمل أبداً. فمنذ ولادتك وحتى وفاتك، يظل قلبك يعمل بلا توقف حتى تتمكن من التنفس والحركة والاستمتاع بالحياة. أليس هذا أمراً مدهشاً؟ الحقيقة رقم 16: ننتج ما يكفي من اللعاب لملء حوضين للسباحة طوال حياتنا. على مدار حياتك، تنتج حوالي 25,000 لتر من اللعاب، وهو ما يكفي لملء حوضين للسباحة. يلعب هذا السائل غير المقدر قيمته دوراً حاسماً في الهضم والكلام وحماية أسنانك من البكتيريا. لذا، حتى وإن لم تفكر في الأمر كثيراً، فإن اللعاب هو أحد تلك العجائب الصغيرة في الجسم التي تحافظ على سير كل شيء بسلاسة. ربما في المرة القادمة التي تفكر فيها في اللعاب لن يبدو الأمر مثيراً للاشمئزاز إلى هذا الحد. الحقيقة 17: الكبد قادر على التجدد. هل تعلم أن الكبد لديه القدرة الفريدة على التجدد؟ وهذا يعني أنه حتى لو تعرض جزء منه للتلف أو الفقد، فإنه يستطيع أن ينمو مرة أخرى إلى حجمه الأصلي. وهذه القدرة ضرورية للحفاظ على صحتنا ووظائفنا على المدى الطويل. باختصار، الكبد عضو استثنائي ليس فقط بسبب الوظائف الحيوية التي يؤديها في أجسامنا، بل أيضاً بسبب قدرته المذهلة على التجدد. هذه القدرة تسمح له بالبقاء بصحة جيدة ووظيفية حتى بعد تعرضه للتلف. ما هو العضو الآخر في جسمك الذي ترغب في تجديده؟ الحقيقة 18: تنمو الأظافر بشكل أسرع على أصابع اليد المهيمنة. لا تنمو أظافرك بنفس المعدل في جميع يديك. في الواقع، تنمو أظافر اليد المهيمنة، أي اليد التي تستخدمها كثيراً، بشكل أسرع من أظافر اليد الأخرى. وذلك لأن زيادة استخدام الأصابع يحفز تدفق الدم بشكل أكبر، مما يسرع نمو الأظافر. لذا إذا كنت تستخدم اليد اليمنى، فمن المحتمل أن تكون أظافر يدك اليمنى أطول قليلاً من أظافر يدك اليسرى. الحقيقة 19: جسم الإنسان يحتوي على نفس نسبة الماء الموجودة على الأرض. من المدهش أن جسم الإنسان يتكون من 70% من الماء، وهو ما يكاد يتطابق تماماً مع نسبة الماء على سطح الأرض. تحتاج كل خلية وأنسجة في جسمك إلى الماء لتؤدي وظائفها بشكل سليم. لذا، فنحن في واقع الأمر أشبه بكواكب صغيرة تحمل المحيطات داخل أجسامنا. الحقيقة 20: يمكنك الشم بشكل أفضل باستخدام أنفك الأيمن مقارنة بأنفك الأيسر. على الرغم من أنك قد لا تدرك ذلك، فإن فتحتي أنفك لا تستشعران الروائح بنفس الطريقة.
فقد أظهرت الدراسات أن فتحة الأنف اليمنى أفضل في اكتشاف الروائح القوية سريعة الحركة، بينما تكون اليسرى أفضل في اكتشاف الروائح الأخف والأطول عمراً. لذا، بناءً على الجانب الذي تستخدمه أكثر، فقد تستشعر الروائح بشكل مختلف. والآن، إليك 20 حقيقة مذهلة عن جسمك ربما لم تكن تعرفها من قبل. بداية من الكهرباء في دماغك وحتى قوة عظامك، فإن أجسادنا تشكل معجزة بيولوجية حقيقية. إذا لم تكن قد اشتركت بالفعل، فاشترك في قناة ماجزين فاكتس للحصول على المزيد من المحتوى الممتع حول العجائب والألغاز المدهشة وغير ذلك الكثير. وإذا أعجبك هذا الفيديو، فلا تنس الإعجاب به ومشاركته مع أصدقائك وترك تعليق لنا تخبرنا فيه بأي من هذه الحقائق المدهشة أعجبتك أكثر. نراكم في الفيديو التالي.